السلام عليكم ورحمة الله الشباب، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في dipôle RC. وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله بغينا نتكلموا على question numéro 5. في الفيديو اللي من قبل كنا هضرنا على question numéro 4 اللي حددنا فيه les constantes ديال solution ديال l'équation différentielle. مثلا l'équation différentielle vérifiée par UC، la solution اللي تيعطيونا من بين les constantes اللي تيكونوا تيكون A ou tau مثلا، ولقينا بان A est égal à E و tau est égal à RC. هادشي في الفيديو اللي داز من قبل. من بعد هذا نشدو هاد E RC تنعوضها في l'expression ديال ال solution وتنحصلوا على هاد l'expression هذا اللي هو UC t est égal à E facteur واحد ناقص exponentielle moins t sur tau. وهذا هو اش هو l'expression ديال UC en fonction de t. كيف ما قلنا من قبل بان عندنا 4 fonctions تنخدموا عليها، وحده فيهم تنخدموا عليها. كيفاش وحده فيهم تنخدموا عليها؟ يعني وحده فيهم يعني Q، بعدا نحطهم لكم هو الاول la charge Q او la tension aux bornes du condensateur UC او لا l'intensité de courant électrique IT او لا la tension aux bornes ديال ال conducteur ohmique UR. دابا هاد 4 fonctions وحده فيهم تنخدم عليها. كيفاش وحده فيهم تنخدم عليها؟ يعني وحده فيهم تنجبد ليها l'équation différentielle وتنستنتجو l'expression ديالها en fonction de t اللي هو la solution ديال هذيك l'équation différentielle. يعني مثلا تنخدم على Q، وثلاثه الاخرين ما تنجبدوش لهم l'équation différentielle. ولكن واش ما تنخدموش عليهم كاع؟ لا، تنخدموا عليهم، تنجبدو l'expression ديالهم en fonction de t. ولكن الا بغينا نجبدوهم ما تنستنتجوهمش من l'équation différentielle الاخرين، تنستنتجوهم من هذيك اللي خدمنا عليها. مثلا خدمنا على Q، هاد الثلاثه هادو تنجبدوهم من Q، l'expression ديالهم en fonction de t. مثلا في هذا المثال هذا اللي درت خدمنا علاش؟ خدمنا على UC. غادي يسولني على Q، l'expression ديال Q en fonction de t، وعلى I en fonction de t، وعلى UR en fonction de t. وهذا هو ال question numéro 5. يلا على بركه الله نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نجاوبوا على هذا السؤال. Donc هنا مثلا عطاني سولني على l'expression اش قال لك déterminer l'expression de H de la charge، l'expression de H de la charge Q، يعني de Q en fonction de t. لاحظ كتكتب هنا Q وتكتب هنا t، يعني بغينا Q en fonction de t. غتقول لي التعبير ديال Q هو C UC، الله يعطيك الصحه، ولكن بغينا en fonction de t، يعني تيبان فيه الزمن، فيه exponentielle وفيه الزمن t. اشنو هي الطريقه اللي غنديرها الشباب؟ الطريقه اللي غنديرها الشباب سهله بزاف، هو تنشوف العلاقه اللي عندي بين هاد la charge Q وبين l'expression ديال la solution. شكون هو؟ هو UC. يعني تنشوف العلاقه اللي كاينه عندي في الدرس بين Q UC. العلاقات اللي قلنا déjà عندنا نكتبوهم مع بعضياتنا. العلاقه اللي عندنا، اول علاقه قلنا عندنا هي Q est égal à C UC، وعندنا العلاقه اخرى هي I est égal à dQ على dt. الا عوضنا Q ب C UC و C غتخرج من ال dérivée غتولي هي C dUC على dt. ثم العلاقه الاخرى اللي عندنا loi d'Ohm، d'après la loi d'Ohm هي UR est égal à R fois I. هادو هما العلاقات. اذا الشباب شنو هي العلاقه اللي عندنا بين Q وبين UC؟ Donc غنكتب ليه هنا on sait que او لا on a، ولكن هذا من ال cours، donc تنقول on sait que، on sait que ان Q de t est égal à اش؟ Est égal à C UC. متفقين؟ مزيان. يلا دابا اش غادي ندير الدراري؟ Donc هذا هو التعبير ديال Q t 100%. دابا هذا هو التعبير Q مع علاقه مع UC، ولكن ماشي en fonction de t. الا بغينا نجبدو en fonction de t تنمشي l'expression ديال UC t، ها هو اللي هو عندنا en fonction de t، وفين ما عندي UC t تنعوضها بهاد l'expression هاد. Donc اش بيولي l'expression؟ بيولي Q t est égal à اش؟ Est égal à C، وبلاص UC قلنا غنبدلوه بهذا، donc غتولي هي اش؟ هي Q est égal à C fois E facteur 1 moins exponentielle moins t sur tau. واحد المعلومه شباب الله يرضي عليكم، donc بعدا قبل ما نقول لكم هذه المعلومه، هذا هو l'expression ديال Q en fonction de t. وهنا سالينا الجواب ماشي 100%. بغيت نضيف لكم هذه المعلومه اللي هي الا كانت عندك في les données معلومين C، يعني كنتي جاوبتي déjà على C شي سؤال قبل، يعني هذا السؤال هذا جاك من بعد ما جاوبتي على C ومن بعد ما جاوبتي على E، يعني عندك ال valeur ديال C وعندك ال valeur ديال E وعندك ال valeur ديال tau، هاد الثلاثه هادو. الا حطيتي هاد l'expression هذا فقط ونطي يعني نسيت السؤال الاخر. راه بطحت لي غير نص النقطه ديال هاد التنقيط ديال هاد السؤال هذا. متفقين؟ واش خي خصنا الا كان C E و tau عندنا les valeurs ديالهم، غتنعوضهم ب les valeurs ديالهم، صافي. تنعوضهم ب les valeurs ديالهم، الزمن t اللي ما نعوضش، صافي. تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا هاد ال partie هادي ديال Q en fonction de t. ما تنعوضش وكانوا عندي هذوك معلومين، من غير الا قال لي اش قال لي بغيت اش، بغيت l'expression littérale، يعني بغيت اش، بغيت تعبير حرفي، وفي هذه الحاله هذه تنخلي بلا تعويض، او لا ما يكونوش عندي في les données، او لا ما يكونوش عندي les valeurs ديالهم، هذيك الساعه تنخلي هذه كيف ما هي. ولكن الا ما قال لي والو وعندي les valeurs ديال هادو، راه خصني نعوضهم بالقيم ديالهم. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ندوزو لحاجه اخرى الشباب. مثلا كون بغينا الا سولنا، هادي بزاف تيحطوا لنا هاد ال question هذا، بزاف تيحطوا لنا، هو تيقول لك عطيني l'expression اش، l'expression de اش، de I de t ديال ال courant اش، ديال ال courant électrique. بغى l'expression ديال I. اذا في هذه الحاله هذه تنشوف العلاقه اللي عندنا بين اش، بين I وبين uC. تنشوف العلاقه اللي عندي بين I و uC. واش كاينه شي علاقه مباشره؟ لا، ما كاينش شي علاقه مباشره، ولكن صراحه غنكونوا جاوبنا على العلاقه اللي بيناتهم. اول حاجه غتقول on sait que ان I est égal à اش؟ Est égal à dQ على dt. هذه هي علاقه غير مباشره وكي تتعوضها بال C uC. ولكن غالبا فاش غتكون جبتي l'équation différentielle، راه غتكون درتي ان I تتساوي هي اش؟ هي C dUC على dt. علاش ما وقفتهاش في dQ على dt؟ لان la solution اللي عندي ب uC، donc I اللي بغيت خاص نحولها ب uC. متفقين؟ وصافي، على بركه الله. دابا هاد ال dérivée ديال uC خص نعوضو بهاد ال solution اولا بال dérivée ديال ال solution، صافي. يعني تيخصنا نشدو هاد ال solution، تيخصني ندير ليه ال dérivée ونجي نعوضو هنايا. هادي هي الطريقه. اجي نقول لكم، راه ال dérivée ديال uC راه déjà نتوما درتوه فاش كنا تنقلبوا على اش، على les constantes في السؤال 4، بحيث ان فاش كنا تنقلبوا على les constantes، راه من بين الحوايج اللي درنا هو درنا ال dérivée ديال هذاك ال solution dUC على dt. ها هو هذا، راه وجدتو لكم هنا. اش غتلقاو؟ هذا الشيء راه كاين في ال question numéro 4 وغتكون جاوبتي عليه انت كما قلت لكم في question numéro 4. واحد على tau A exponentielle moins t على tau. غتكتب هادي، ولكن بلاصه A و tau راه حددتي les constantes، غتعوضهم ب les constantes. اذا اش غتولي؟ غتولي واحد على شحال؟ هادي بلا ما ديرها للاستاذ، هادي عوض، دير لي غير هادي directe. واحد على شحال؟ واحد على RC fois A هي e exponentielle moins t sur اش، sur tau. متفقين؟ هذا هو التعبير ديال dUC على dt. اذا التعبير ديال I de t فهو غادي يولي هو اش؟ هو C dUC على dt، C و dUC على dt هو اش؟ هو واحد على اش؟ واحد على RC fois اش؟ Fois e exponentielle moins t sur tau. بغات تسامبليفي C مع C، بتبقى ليا l'expression هي e على R exponentielle moins t sur tau. ونفس القضيه كيف ما قلنا، الا كانت e و R معلومين مع tau، راه تنعوض بال application numérique، الا t هو اللي ما تنعوضش. تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا هاد I en fonction de t و la méthode باش نخدمها. دابا الشباب نمشيو لتعبير اخر اللي هو اش؟ Donc درنا التعبير، هذا السؤال هذا نسميه petit a، وهذا نسميه petit b، وهذا نسميه petit c، اللي هو اش؟ اللي هو l'expression de اش؟ De la tension aux bornes de condensateur. و l'expression اللي بغيناه هو uR de t. وفي هذه الحاله هذه الشباب تنشوف عاوتاني العلاقه اللي عندي بين uR و uC. ما عندناش شي علاقه مباشره. عندنا uR est égal d'après loi d'Ohm R fois I، و I عندنا هي C dUC على dt، اللي هي RC dUC على dt. ونفس la méthode، خاصني نشد هاد la solution هذا وندير لها ال dérivée ونجي نعوضها هنا، ولكن غتكون انت درتيها في ال question اللي من قبل فاش كنت تقلب على les constantes. غتهز هذاك l'expression اللي درتي انت في ال dérivée، تجي تعوضو هنا directe، اللي هو واحد على tau fois A exponentielle moins t sur tau. غير بلاص A و tau بدلها ب les constantes اللي لقيتي. اش غنلقاو في التعبير الشباب هنا؟ غنلقاو uR de t est égal RC مضروبه في dUC على dt، اللي هي واحد على tau، وكما قلنا قبل انت tau لقيتها هي R fois C، A لقيتها هي e exponentielle moins t على tau. بتسامبليفي RC مع RC، بتبقى ليا l'expression ديال uR en fonction de t هي e exponentielle moins t sur tau. E الا كانت عندنا مع tau، راه تنعوض باش يبقى الزمن t بوحدو اللي مجهول. وتنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا الطريقة باش تنجاوبوا على هاد ال question numéro 5. وان شاء الله في الفيديو اللي جاي غنهضروا على ال question numéro 6. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.